قالوا ما كثرت الشعر بعمان، قالوا ما كثرت الشعر بعمان ومخباك من مدح العرب مليان، هذا قصور بالوطن يا الشاعر، بعت الذي ماخذك بالأحضان، قلت الوطن أرض وشعوب وحاكم ويميز الوافي من الخوان، ولو ينخل الشعار شاعر شاعر والله ما يلقاني من اللي خان، هذا الوطن من خاطري أكتب له ما أنتظر مده من الديوان، إن بالقصايد من تعدى حده حن له بنادق تطلق القيفان، وإن باللقاء في ساحة الأعادي يبشر بنا لا ثور الدخان، هذا الوطن لو ما عطانا نوفي ولا نساوم به بأي ثمان، فلا تشكك في ولانا لنا متوارثينه من دم الجدان، يوم انحموه أجدادنا من ماضي في وقت به رجلية وركبان، يروون من بالسلم ياهم عاني ومن الأعادي سيفهم رويان، وعهودهم منذ الزمان الماضي سلطان ورثها على سلطان، وعهودهم منذ الزمان الماضي سلطان ورثها على سلطان، بنوا بها رجال تسد الحية من قبل لا يبنوا بها بنيان، انقرب العدوان يلقى فيهم هيبة تهيب هيبة العدوان، لين وصلت قابوس باني النهضة ووصى بها ووصى، لين وصلت قابوس باني النهضة ووصى بمنه يربك الأبدان، أوفى وفي وكرم كريم يشوفه واحكم حكيم وأشجع شجعان، هيثم وهالدار التفاخر باسمه ويفرق بها عن باقي الأوطان، يقودها بيده ولا قادوها ما همها الراضي ولا الزعلان، يشوم فيها عن دروب الفتنة ويعدل بها إن ميل الميزان، يشوم فيها عن دروب الفتنة ويعدل بها إن ميل الميزان، لين استوت متفردة وتحلق فوق السحاب وشعبها جنحان، أتفاخر بداري نعم أتفاخر، واللي يشكك بل ولا غلطان، والشاعر اللي ما وفى لدياره يعلى هيبات يكسر الأوزان. يقول إلى السلطان هيثم قايد الأخيار، مشاعر شعبك انترجم بهالأشعار، وهذا الشعب حولك لا دع الداعي بعد ما هو توسم فيك باني الدار، إلى السلطان هيثم قايد الأخيار، مشاعر شعبك انترجم بهالأشعار، وهذا الشعب حولك لا دع الداعي بعد ما هو توسم فيك باني الدار، وخطابك أثلج الصدر ويخلينا نحلق بالسما ونصافح الأقمار، وراية هالوطن حرة وخفاقة وتربة هالوطن تنبت لك الأحرار، ونعاهد تعاهد ربك تكرس حياتك له، ونعاهد ربنا نحميه مهما صار، يا ابو ذي يزن لو أشرت تلقانا صفوف وافية قدامك وتختار، نجيك ركابنا تقطع صحارينا وأهل البحر تعلن صوبك الأبحار، وعمان بحكمكم مصيونة وتبقى سحابة خير تسقي العالم بأمطار، بلاد عنها التاريخ يتحدث ما هي موجز نبأ في نشرة الأخبار، رحل أعز من فيها وأنقاهم وسلمها بأيدي قايد الأخيار. قلت يا عمان حلك فدا خناجرا للعدا وسيوف يوم الندى، يا عمان حلك فدا نحمي ثرى عماننا من خلف سلطاننا، لو جارت أزماننا نحمي ثرى عماننا من كف أبو ذي يزن، تمطر علينا المزن وكل الوطن متزن في كف أبو ذي يزن، هذا ابن طارق طرق خشم الصعاب وبرق وعن فعل غيره فرق، هذا ابن طارق فرق عرش السلاطين له ومورث من هله وامجادهم من هله، عرش السلاطين له وحن خلف هيثم جنود ناتيه مثل الأسود يبشر بصف يذود، حن خلف هيثم جنود، هذا الوطن لو نخى في حرب ولا رخى يلقى رجال السخى، هذا الوطن لو نخى ويعمان حلك فدا خناجرا للعدا وسيوف يوم الندى، يا عمان حلك فدا.